وصفة شاي الأعشاب المثالية لعلاج الكحة. السعال من الأعراض الشائعة التي تحدث بسبب نزلات البرد، التهابات الحلق، أو حتى الحساسية. بدلاً من اللجوء للأدوية الكيميائية، يمكنك تحضير شاي أعشاب طبيعي بخصائص مهدئة ومضادة للالتهابات تساعد في تخفيف الكحة وطرد البلغم. فوائد مكونات الشاي. قبل تحضير الوصفة، دعونا نتعرف على فوائد كل مكون. الزنجبيل الطازج مضاد للالتهابات ويساعد في تهدئة تهيج الحلق. يفتح مجرى الهواء ويساعد في تخفيف البلغم. القرفة المطحونة تحتوي على خصائص مضادة للبكتيريا، تساهم في تحسين المناعة وتخفيف الاحتقان. الزعتر المجفف معروف بخصائصه المضادة للميكروبات، ويساعد في تهدئة الجهاز التنفسي. يعزز خروج البلغم، مما يساعد في تنظيف الشعب الهوائية. البابونج مهدئ للحلق ويقلل الالتهاب، يخفف السعال الجف والاحتقان. اليانسون طارد طبيعي للبلغم، ويساعد في تهدئة الكحة. النعناع المجفف يحتوي على مادة المنثول التي تساعد في فتح الممرات الهوائية، يقلل من تهيج الحلق ويهدئ السعال الجف. العسل الطبيعي مضاد للبكتيريا والفيروسات، يساعد في تخفيف تهيج الحلق، يعزز المناعة ويعطي مذاقا حلوا للشاي. عصير الليمون اختياري، يحتوي على فيتامين سي الذي يقوي المناعة. طريقة التحضير. المكونات: ملعقة صغيرة زنجبيل طازج مبشور، ملعقة صغيرة قرفة مطحونة، ملعقة صغيرة زعتر مجفف، ملعقة صغيرة بابونج، ملعقة صغيرة يانسون، ملعقة صغيرة نعناع مجفف، ملعقة صغيرة عسل طبيعي، كوب ماء مغلي، عصير نصف ليمونة. اختياري. خطوات التحضير: ضع جميع الأعشاب في كوب أو إبريق صغير. صب الماء المغلي فوق المكونات واتركه لينقع لمدة من 10 إلى 15 دقيقة حتى تمتزج الفوائد في الماء. قم بتصفية الشاي باستخدام مصفاة. أضف العسل وعصير الليمون. اختياري. وحرك جيدا. اشربه دافئا 2 إلى 3 مرات يوميا للحصول على أفضل النتائج. نصائح إضافية: علامة اختيار سوداء: لا تغلي الأعشاب مباشرة، لأن ذلك قد يفقدها بعض فوائدها. يفضل نقعها في الماء الساخن. علامة اختيار سوداء: يمكنك إضافة بضع أوراق من الحلبة لمزيد من الفوائد، فهي رائعة في تهدئة الكحة. علامة اختيار سوداء: إذا كانت تعاني من حساسية تجاه أي من المكونات، تجنبها أو استبدلها بمكون آخر مفيد مثل الكركم. علامة اختيار سوداء: يفضل شرب الشاي قبل النوم إذا كانت الكحة تزداد ليلاً، حيث يساعد في الاسترخاء. لمبة مضيئة: لماذا هذه الوصفة فعالة؟ لأنها تحتوي على مجموعة من الأعشاب الغنية بالخصائص العلاجية التي تعمل على تهدئة الكحة، تقليل البلغم، محاربة الالتهابات، وتقوية المناعة لمواجهة الفيروسات.